ليه وش به؟ ما ادري شو بس. هذا عطاس اللي شككوا انه كورونا. لا ابد ان شاء الله هالمرة يبعد. طلعت اللي فات يوم هذه كورونا ما للحساسية. قلب عاد. عانيت ابو بندر من الحساسية اللي بالخشم والعيون واللهات اللي ايه. عانيت منها يمكن 6 سنوات. إيه. واذا سرت للمرة تحط ماء حار، ماء حار. فايح يطبخ. شوف. ايه. تخضاه ليما تذوب. شوف، وليا منها فترة اللي تحمله. تقطر بخشمك تستنشقه، تقطر بعيونك وتفركهن، والبازي تغسل بو وجهك عند النومه، والصبح اللي قمت نفس الطريقة. إيه نعم. يعني الصبح تسوي وحده جديدة وبالليل وحده مده اسبوع، وانا ضمينك حساسية العطاس اللي تكسر ترى زين هي. حط هالعلاج يمرها العافية ابو مازن. لا، ابو مازن دبرته حلو. ها ترى السمقاني بيشوفه الله من بلاده. اكبر. هي. ابي يطلع عصر اسمك. هلا ابو حسنه. هلا أبو صيت بالخير. صيت بالنور. شلونك؟ الله يرضى عليك. اخوي يسالوني هالناس عن هالعلاج. عز الله انه علاج. الشيء أول شيء- الشيء ذمه. اول شيء بها رمضان وبها شهر كريم يدعون للي علمنا له ابو مازن، الله يجزاه خير. الله يجزاه خير، يستاهل. اول لو احرك هالمركب 70 عطسة. خابر والله يوم تروح معي بيت حيلي. لا والله اروح معك من يوم وانا وغى. هو يقول 6 سنين. اي نعم. انا من طلعت هواء المزارع شجر اي شيء اي شيء، العطسه هذه باليوم اذا ما عطست لي 200 عطسة هاك اليوم ما احنا عاد نقنص المقناص الاخير هو يسوي ابو مازن المرة. اي نعم، شفت المقاطع نزلتهن. سوى قال هو يقول اسبوع او 10 ايام. انا سويته يوم احنا بالمقناص 3 ايام ولا عقبه والله. علمي بالعطاس يوم احنا بمقناص. ما شاء الله. باليوم عطسة عادية، ما هو اللي انت ما هو الاول. وجيت هنا، جيت هنا ابوي ابوه نفس المشكلة. اي نعم. والله انه اغلى ما عنده المزارع نوب ياخذ شهر ما راح له، وقال راح اللطمه ورا اللطمه، وانا اجي قلت يبا ابو مازن ذكرنا هالذكر هاللون ولا والله هو يسوي ابوي يمكن مرتين او ثلاث. شلون طريقته؟ احسن طريقه. نفس اللي ذكره ابو مازن. ما فايح على مرة بالكاسه، وكل ما قل الماء يصير اكثر عشان تعقد المرة. تقطر بخشمك، ما هو تقطير لما تحس طعمه بالحلق. وبعيونك، والباقي تغسل بوجهك. طيب قالوا انه يضر العيون التقطير والمرة تضر العين. والله ما شفت منه شيء ابدا. انسان عينك به هزم ولا شيء ملتهبه تحسه حار. واول مرة حسيته حار، عقب ما عاد يدخل هالعين ويطلع. والله علمي بهاك اليوم، وجيت ابوي هنا وقطع. حجزنا نرد المزارع كل يوم. اي والله عز الله انه علاج 100%. تمام الله الله طيب يجزاك طيب مازن. الشم اول خبرك تقول ما اشم. والله لا والله اني لها الحين الشم ما ادري، لكن العطاس الشم بكيف. الشم تستغني عنه بكيفه، لكن اول العطاس والله انك تستحي تمشي مع احد. يا الرجال اجنبي لو ما هو انت ما رحت معه والله العظيم يفشل صدق، بس واقف العطاس ومنها والله الله لك الحمد. ما عدتوا غير هاك المرة، ما سويتوا مرة لا، لا، ثانية. ما سويت اليوم احنا بالمقناص يمكن 3 ايام بس كنت تخبر. غيره لله جيت هنا ابوي سواه مرتين ولا عقبه. ترى ابو مازن يمكن ما قالوا بمقطع وقالوا لي عقب، يقول المرة لا تنقع مثل اللي خلصت منها بالليل، لا تحطها نفسها الصبح. اي غيره. يا قعدت الصبح حط واحدة جديدة. واللي يبقى لانها تجمد. اللي يبقى بالكاس يغسل بوجهه. بهتك المادة شمعيه يا انقعت جمدت بالكاس ما يطلع. تمام. هي اللي الله يعافيك، يجزاك خير ان شاء الله انت وابو مازن. مازن.